انا نهار بدينا العمل ديالنا السياسي في هذا المجلس، امنا بان الثقافة ما يمكنش لينا نفرزوها على العمل ديال الطرق وديال الحدائق. كنعتبر الطرق والحدائق هذاك عمل خصو يدار، ولكن في الثقافة وفي الرياضة وفي العمل الاجتماعي حتى هما خصنا نخدموا فيه، ماشي نعطيو واحد. donc حنا الحمد لله، وهذا من خلال هذه المسالة جات الفكرة ديال المهرجان. على الاقل كان وقف قبل من الكوفيد، جات شي حاجة محتشمه دارت، ولكن قلنا لا، نرجعوا للمهرجان ديالنا. الناس المجالس السابقة كانت، يعني راه كنتكلموا على اربعة ديال المهرجانات، هذا الدورة الخامسه. الحمد لله مجموعة ديال الاطر ساهمت معنا. خدينا المرحوم السي احمد الكرس، يعني الدورة ديالو شفنا الافتتاح كيفاش كان، الوالدة ديالو. هاد السلسلة ديال هاد اللقاءات راه غادا تدير هاد الفعالية ديال المهرجان. اعتقد ما غاديش يحبس هاد الشيء، حنا ما غاديش في العمل ديالنا، غنبقاو سنويا في هاد التوقيت نحافظوا على المهرجان كما كنحافظوا على الظاهرة الغيوانيه، كما كنحافظوا على الرياضة. خصنا نحافظوا ونخلوا البصمة ديالنا، يجي مجلس اخر ان شاء الله يلقى هاد الطريق كاينه، ماشي غنقولوا ودي الله غيبدا. كما قال سي مسكيني، راه كان الله يرحمه كان ايام الثقافية ديالو راه كان كيجيو العمالقة في ايام الثقافية. انا حتى يلاه كنت كنشوف كيفاش كيديروا العمل ديالهم، وكنا حضرنا في المركب الثقافي. انا حضرت واحد الملتقى نظن الرابع يمكن، جاو وزراء، جاو مسؤولين، وكان الله يرحمه السي الجازولي الله يرحمه اللي كان كيشتغل في هذا الميدان بزاف. اذا اعتقد الحي المحمدي عنده حمولة ديالو، عنده واحد الطابع ديالو. قبيلة كنا مع لقاء مع السيد العامل وكيوصي على هذا العمل، كنا مع السيد العمدة ودرنا لقاء حول البرامج اللي خصها تدار، والسيد العامل كيرجع دائما كيركز على البرامج الثقافية، كيقول اودي بان الحي المحمدي عنده الطابع ديالو. حتى السيد الوالي نهار جا وكان كيتذكروا ما هي المهرجانات اللي يعطوها اولوية، لقاو بان الظاهرة الغيوانيه او يسمى بالمجموعات، الظاهرة المجموعات هي الوحيدة اللي كتعكس الطابع ديال المنطقة. حنا ماشي كنقصوا من بعض الانشطة اخرى، ولكن كنقولوا حنا ملي كنديروا واحد الفن كاين هذاك هو اللي كيليق مع التوجه ديالنا. فمره اخرى باسم مجلس مقاطعه الحي المحمدي كنشكر جميع الاخوان اللي حاضرين. الابواب ديالنا مفتوحة، اللي عنده فكرة وباغي يجينا باش نطوروها معاه ونشتغلوا، حنا ما عندنا مانع، ما كاينش خلفية سياسية، كاين عمل خصنا نخليو البصمة ديالنا. وشكرا للسي فريد.